من مركز السلام جابونا المركز النعمانية، ظلينا شهر بسجن النعمانية. بعدين حولونا لابو غريب، بابو غريب هم ظلينا 3 اشهر. سوينا اضراب، يا ابويا احنا انتم هسه ذابينا بالسجن، لو احنا ايرانيين سفرونا، هذا عراقيين طلعونا، شنو ذنبنا؟ سوينا هوشه اضراب عن الطعام وما ادري شنو. جانا مسؤول من امن العامة، يمكن وكيل مدير امن العام، قال اكلوا، انا اروح انا هسه على الرئيس واحكي وياه وامشي شغلتكم، بس لا تضربون عن الطعام وتسوون هوسه وضوضاء، وهاي بغداد وعندنا سفراء وزحمه. والله كنا قنعنا بهذا الحكي. ورا يومين 3 جابوا لنا السماير نمليهن، والملي مالهن يعني ما تحكي انت شيعي لو سني، انت كردي لو عربي، انت منو عندك ظل بالعراق، منو قرايبك وين، ما ادري شنو. طونا السماير مليناهن، ورا 3 ايام اخذوهن من عندنا، ورا 3 ايام ثانية يومين ثاني اجوا صحوا اسماء 100 اخذونا الامن العامة. بامن العامة هم تحقيق، وظلينا تقريبا الساعة 3 بالليل. جابونا سيارات 18 راكب، اخذونا الساعة 3 بالليل قبل على خانقين. من خانقين ذبونا بالمنذرية الساعة 4 الصبيح، 5 الصبيح، الحدود هذه. عاد اضطر الفجر فتحوا لنا الحدود، قالوا لنا روحوا ذاك المقبر الايراني، يلا روحوا يوم عمكم الخميني. بعد احنا كان حرس الثوري بوقته بالحدود، فتحوا لنا الطريق طبينا. فمن طبينا بعد احنا منطقة يسموها خسروي، طبينا جابوا لنا مريوق وما ادري شنو، تريقنا واحنا بيا حال سجن ابو غريب ووسخ ما كنا، لا حمام، يعني تكرمون حتى قمل صار بينا لين 3 اشهر، وبالثقيله، والثقيله نص هاي 12 نفر نايمين بيها، تكرمون المرافق داخلها، داخل الغرفة، والحائط يعني متقعد بالمرافق مبين. يعني هيك احنا قضيناها. قلت لك يعني بعد احنا من عبرنا الحدود اجتنا سيارات منشآت اخذونا لاصفهان. اصفهان ما نعرف اهاليتنا وينهم، ما ندري بيا مكان وين. تعرف ايران كبيرة ومحافظات ومسافات بعيدة.